بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى سنشرح تطبيق المرشد لحساب المساحات. طبعا هو تطبيق سهل جدا لحساب مساحة أي قطعة أرض. تمام، يعني ممكن تتأكد من أرضيتك بنفسك أو أي قطعة أرض بنفسك بدون لا تحتاج أحد. طيب لو مثلا هذه قطعة أرض مأخوذ أبعادها من الطبيعة، لو أردنا نحسب المساحة لهذه قطعة الأرض هذه طبعا لازم من يأخذ لها قطر في كل الأحوال. هذه الأبعاد من الطبيعة ولازم من يأخذ قطر. مهما كنت تشوف أن الأرضية مربعة أو مستطيلة فلا يمكن إطلاقا تعتمد على النظام. لازم أي أرضية يتم رفعها على شكل مثلثات في كل الأحوال. هذا إذا أنت مسك دقيق. طبعا بنأخذ القطر هذا، بنزيد نأخذ القطر هذا طبعا بالإضافة إلى الأبعاد الخارجية. القطر هذا أو القطر هذا أصبحوا عندنا مثلثين، هذا مثلث وهذا مثلث. لو افترضنا احنا مترنا البعد هذا من الطبيعة او اخذنا القياس هذا من الطبيعة فكان مثلا 18 متر و7 سم مثلا. الان نجي نحسب مساحة قطعة الارض هذه. تمام، لو جينا مثلا التطبيق هذا الضلع الاول، هذا الضلع الثاني، هذا الضلع الثالث للمثلث الواحد. يعني مثلا هذا الضلع الاول وهذا الثاني وهذا الثالث، او ممكن نعتبر هذا الاول وهذا الثاني وهذا الثالث، او العكس في اطار المثلث الواحد. الترتيب غير مهم. اوكي، فلو هذا مثلا بيطلع لنا الناتج هنا مساحة المثلث الواحد وهنا الإجمالي يجمع المثلثات التراكمية. لو دخلنا مثلا أول ظل، تمام، مثلا 16.1 سم، 16.1 سم. لو دخلنا الضلع الثاني مثلا 18.7 سم. ولو دخلنا الضلع الثالث مثلا قلنا 12.50 سم. لو قلنا له هنا احسب راح نطلع لنا مساحة المثلث الأول 92.72. طيب نشيل الآن ندخل مساحة المثلث الثاني أو ندخل أضلاع المثلث الثاني. طبعا هذا الأول وهذا الثاني وهذا الثالث أو العكس، يعني الترتيب غير مهم. بأي واحد منهم بدأنا من الأضلاع الثلاثة عادي، الأمر عادي جدا. طيب فلو دخلنا الضلع الأول واعتبرناه مثلا 18.07 واعتبرنا الضلع الثاني مثلا 17.40 17.40 هنا، والضلع الثالث 11.50 سم. وقلنا احسب. الآن جاب لنا المساحة الإجمالية حق الأرض هذه بالكامل اللي هي 194.02. هذه مساحة الأرض بالكامل، وهذه مساحة المثلث الثاني، وهذه مساحة المثلثين اللي هي تمثل مساحة الأرض بالكامل. طيب لو افترضنا إن عندنا مثلا قطعة، هذه بالنسبة لقطعة 4 أضلاع مثلا. طبعا مش شرط إن قطعة الأرض تكون 4 أضلاع، في قطاع كثيرات، يعني في قطاع من 4 من 5 من 6 أضلاع وهكذا. لو افترضنا قطعة الأرض بالشكل هذا طبعا، وهذه الأبعاد الخارجية لها تم أخذها من الطبيعي، طبعا هذا مش قادرين إطلاقا نحسب مساحتها مثلا إلا إذا أخذنا مثلثات. فمثلا نأخذ من هنا نمتر من الطبيعة ونأخذ هذا البعد من الطبيعة مثلا، وليكن هذا البعد على سبيل المثال 23 مثلا و70 سم. ونأخذ هذا البعد مثلا. طبعا ممكن واحد ثاني يجي يقول أنا بأخذ هذا عادي، يعني في كل الأحوال عادي. أهم شيء إن الأرض تكون مرفوعة مثلثات. وبنجي ناخذ هذا البعد. طبعا هذا كله تمثيلات من الطبيعة، أخذ أبعاد هذه من الطبيعة للأرض. أصبحوا عندنا كم مثلثات؟ 4 مثلثات. لو افترضنا إن هذا البعد طلع عندنا مثلا في الطبيعة وليكن مثلا 22 مثلا و6 سم، وهذا البعد مثلا لو افترضنا إنه طلع بالأخير مثلا 18 مثلا و25 سم وهكذا. طيب لو ندخل المثلث الأول والمثلث الثاني والمثلث الثالث والرابع على شكل أضلاع مثل ما أدخلنا في البداية، طبعا بنجي هنا نعمل إيش؟ تنظيف الحقل. من هنا تنظيف الحقل على طول. بندخل مثلا الضلع الأول ال21، المثلث الأول ال21.30 سم، 21 سم، والضلع الثاني 23 و70 سم، والضلع الثالث 12 و50 سم. بنقول له احسب طلع مساحة المثلث الأول. طيب هنا مساحة المثلث الواحد هنا الإجمالي. بدي مثلا الضلع الثاني بنقول له 23. هذا المثلث الثاني بنجيب أضلاعه. طبعا مثل ما تكلمنا سابقا بأنه
الترتيب غير مهم، بدأنا بال 23 أو ال 11 أو ال 22 عادي. طيب لو بدأنا ب 22 مثلا فاصل 6 سم، وقلنا 23.70 سم، وقلنا 11.50 سم، وقلنا احسب. جاب لنا مساحة المثلث الثاني هنا، وهنا مساحة المثلث الأول والثاني. طيب لو جينا مثلا على المثلث الثالث بندخل الأضلاع حقه، طبعا 22.06، والضلع الثاني مثلا 18.25، والضلع الثالث مثلا 12.25 سم. لو قلنا احسب، جاب لنا مساحة المثلث الأول والثاني والثالث هنا، مساحة المثلث الثالث هنا. طيب بنجي مثلا المثلث الرابع نحسب مساحته، بنقول 18. طبعا كما أسلفنا سابقا ترتيب الأضلاع داخل المثلث الواحد غير مهم. 18.25 وهنا 9 متر و60 سنتيم، 9 متر طبعا و60 سنتيم، وهنا بنقول 17 متر و75 سنتيم، 17 متر و75 سنتيم. بنقول له احسب. الآن جاب لنا مساحة الأرض بالكامل 453.56، هذه مساحة الأرض بالكامل، وهذه مساحة المثلث الأخير. طبعا كذا يعني بطريقة سهلة جدا. طيب لو عندنا قطعة أرض مثلا بالشكل هذا، مثلا بشكل كيرف، طبعا بنجي بداية الكيرف ونعمل هنا كذا مثلث، هذا طبعا خط مثلث مستقيم، وهذا من هنا يبدأ الكيرف، وبنجي على نهاية الكيرف ونعمل كذلك مثلث. تمام. الكيرف بنجي نجزيه على حسب درجة الكيرف، مثلا ممكن نقسمه كل متر ونص، على حسب يعني على حسب نشيل دقة. طبعا بنجي نعمل هنا مثلثات، هنا مثلث وهنا مثلث وهنا مثلث وهنا مثلث. هذه أدق طريقة إنك ترفع فيها من الواقع. طبعا هذه بترسمها مثلا إذا بترسمها بالأوتوكاد 1 2 3 4 بان بتاخذ أحسن كيرف يمر بالنقاط هذه وخلاص. بس كمساحة وكحسب مساحة تعتبر هذه أدق طريقة. بتقسمها إلى مثلثات وتمثل هذه الأبعاد كامل، ثم تدخلها للتطبيق مثل ما أدخلنا الأمثلة السابقة، وكذا خلاص يعني يكون المساحة جابت معك يعني بشكل دقيق جدا. طبعا طبعا بنعمل هنا تنظيف الحقل من كل شيء. طبعا هذا التطبيق يعني ايش ممكن يستخدمه اي واحد يتاكد مساحه ارضيته، او يعني بدون الحاجه الى اي مساعده من شخص اخر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.